تمام. دروبوكس ليسون 3. تمام. دروبوكس الليسون الرابع، ليسون الحشرات. لو انت فاكر ليسون 3 كان عن ازاي تحرك فلات شيبس في ال 3 دي سبيس وبنطبق كده على النباتات، ودلوقتي في ليسون 4 بدل الفلات شيبس بقت فورمز في ال 3 دي سبيس وازاي بيدخلوا في بعض علشان نعمل بيهم حشرات. الليسون ده بدأ بان هو بيشرح الكونسبت بتاع الانسكتس الاول، بعد كده اتكلم شويه عن اناتومي، اتكلم شويه عن الكونستراكشن، بعد كده اتكلم عن الابروتش بتاعه، وفي هتلاقي 5 ديموز لحشرات هو بيرسمها علشان يوريك الابروتش بتاعه وهو بيرسم الحاجات دي. انا بقول الحاجات دي علشان انا ما بحبش الحشرات خالص. انا اتفرجت على الديموز دي وكنت بحاول افهم ازاي هو بيطبق طريقه الكونستراكشن على السبجكت اللي هو بيرسمه، علشان كنت عايز ارسم سبجكتس تانية غير اللي هو كان بيرسمها وافكر انا في الكونستراكشن بتاعها، ودي كانت حاجه صعبه. يعني انا لما اجي اشوف راس بتاعت حشره، هل هرسمها سفير ولا هرسمها كيوب، ولا الاحسن ان انا ارسم كيوب في سفير؟ فاللي انا كنت بعمله ان انا برسم كذا رسمه على نفس السبجكت في الاول لحد ما احس ان انا وصلت للكونستراكشن البيور تمام. دي احسن حاجه انا اقدر افكر فيها. انا كان عليا ارسم 10 رسومات، 4 بكونستراكشن والباقي كونستراكشن وتكستشر. فالفكره عندي ان انا بس كنت بحاول ابلان كل رسمه على كذا ورقه الاول قبل ما اوصل للقرار النهائي اللي هو ازاي انا هابروتش الكونستراكشن، ازاي انا هابروتش التكستشرز. وده اللي خلى اغلب الليسن ممل بصراحه، ان انا كنت بقعد ابلان كل رسمه وسبجكت قبل ما ارسمه. ده كان حوار ممل وصعب. بس في حاجه، انا ما كنتش ماشي بالطريقه دي في ليسن 3، وانا شايف ان رسوماتي في ليسن 3 مش قد كده. يعني انا شايف ان الرسومات اللي انا عملتها في ليسن 4 يا لهوي احسن بكتير جدا من اللي انا عملته في ليسن 3. وبعد ما خلصت كل حاجه عملت سبمشن للرسومات وجه وقت الكريتيك. زي كل مره الكريتيك كان دقيق جدا، بس هنا هو كان عنده كلام كتير يقوله. بدا يشرح في الحاجات اللي انا مش مظبوطه عندي في الابروتش بتاعي للكونستراكشن، ودي اللي وضحت لي نقط كتيره انا ما كنتش فاهمها في الكونستراكشن. انا كنت فاهم ان انا ممكن مثلا اعمل الدماغ كبوكس وارسم بقى جوه البوكس ده كل حاجه، وهو وضح لي ان النقطه دي غلط. وضح لي نقطه زي ان انا ما ينفعش ارسم فورم واحاول اعدل في السيلويت بتاعه الفورم ده علشان ده بيخلي الرسمه تبقى فلات. بعد كده بدا يوضح لي غلطات انا فاهمها في الكونستراكشن علشان اخد بالي منها بعد كده. بس اهم حاجه في النقطه اللي بعدها ان هو شرح برضو الكونسبت اللي قايم عليه دروب بوكس، اللي هو الكونستراكشن والتكستشر. وعلشان يفهمني اكتر حته الكونستراكشن وراني كذا ديمو ازاي هو بيكونستراكت حاجات معينه، فهموني ان الحوار محتاج اوبزرفيشن. ان انت تكونستراكت حاجه انت محتاج تفهم كويس قوي ايه هو الفورم الكبير، بعد كده ايه هي الفورمز الصغيره اللي بتبني الشكل الكامل. دي حاجه انا ما كنتش واخد بالي منها، ان انا مثلا اما كنت برسم ليج انا كنت برسم السوسج اللي قال عليها بس، وما كنتش باخد بالي من ان في فورمز تانية ممكن ارسمها وابين الكونستراكشن بتاعها. فانا فهمت النقطه دي، بس ان انا اطبقها بقى هو اللي صعب، لان انا لازم افكر في كل فورم صغير قوي ازاي بيركب علشان يتركب عليه فورم كبير، زي مثلا قرون الاستشعار بتاعت النمله. انا مش عارف اسمها ايه، بس في بتاع كده طالعه من النمله. ده اللي انا قصدي عليها، ازاي هي بتركب جوه الهيد. الحوارات دي كلها الكونستراكشن بتاعها صعب. حاجات زي دي سهل ان انا اشوفها، بس صعب شويه ان انا افكر في الكونستراكشن بتاعها، وده اللي انا شايفه محتاج تمرين بصراحه. فتمام، ده كده بالنسبه للكونستراكشن. التكستشر المشكله فيه في الحشرات كانت ان هو بس اغلبها كان باترنز شويه. هو الرسمه بيطلع شكلها حلو شويه في الاخر، بس هو برضو عايز يوريني ان الحوار مش باترنز اكتر ما هو انت عايز توري الفورمز، مش عاوز تشغل دماغك بالالوان بالباترنز، عايز توري الفورمز والشادو اللي بينزل من الفورمز دي. النصيحه اللي قالها لي علشان احسن من الابروتش ده واسيب الباترننج اللي انا كنت ماشي عليه، ان انا بس انسى اي معلومات قدامي على السبجكت، انسى الالوان بتاعته، اركز بس على الفورمز والكاست شادو اللي هي بتنزلها على الحاجات اللي حواليها. دي كده اغلب النصايح اللي هو قالها لي، اللي انا هحاول امشي عليها جدا في الليسنز اللي جايه. مش عارف هتظبط معايا ازاي، بس ان شاء الله تظبط. تمام، ده كده كان ليسن 4. هعرض دلوقتي الرسومات اللي انا عملتها، وسلام.